حلقتنا متاع اليوم باش تبدا من المرسى في شوروم مزيان ياسر من برا كيما من الداخل. مرحبا بكم الناس الكل في حلقه جديده من اوتو برو، معكم صدري اسكندر. واليوم حلقه خاصه موجود توا في الشوروم هوندا، دي روبورتاج، دي انترفيو، دي اسي موتو اي اوتو بالطبيعه. باش نجرب برشا موديلات هوندا، الماركه اليابانيه اللي معروفه بالفيابيليتي نتاعها، تصنع من احسن واصح الكراب في العالم. نرجعوا توا لكراهبنا. هوندا توفر في تونس اون جام كومبليت من الكراهب صغار كيما السيتي، دي جراند برلين لاكور، وبالطبيعه دي اس يو في مطلوبين برشا. باش نجربوا بليزيور موديل توا، وحابين نبداو افيك ان موديل امبليماتيك ميتيك. اكثر كرهبه اللي باعتها الماركه اليابانيه هي السيفيك، عملوا البركه تباعوا منها تقريبا مليون كرهبه، 850,000 بالضبط. سي لا كاتريام فواتور لا بلو فوندو في العالم، الثالثه في 2018، ديما موجوده في التوب 5، une référence. نجم نقولوا من غير حتى شك اللي السيفيك لو موديل لو بلو سبورتيف في الشكل نتاعو وفي الكاتيجوري هذه في سوق التونسيه، خاصه بالكونفيغوراسيون نتاعنا اليوم ار اس، اللون الابيض وليزيليمون نتاع الفاس افون بالاكحل في العاده الكالندري اللي تبدا كرومي ولات فول بلاك، كهرباء عريضه وواطيه. وانا كي نشوفها هكا متشهيني كان في حاجه نطلع في وسطها ونجربها، خاطر ماهيش سبور كان في المنظر، موتورها زاده قوي 182 زايله، هي لا تكنولوجي خاطر نجموا نخدموها ا ديستانس. Let's go. عندنا دونك لو 1 لتر 5 هوندا بفضل التوربو قوتو دونك كيما قلت لكم 182 زايله، النتيجه 6 ثواني ونص هكا هو من 0 ل 100. دي بيرفورمانس هايلين ياسر، فريمون دي سوبر بيرفورمانس نتاع كهرباء اقوى نورمالمون نلقاوهم في الكراهب اللي عندهم فوق ال 200 زايله. دوب من ننزلوا الكهرباء تجاوب ايميدياتمون باش ندوبلوا الكراهب كيما توا على لوتوروت، فريمون ماهيش ناقصه قوه حتى طرف. زيد على هذا عندنا هوني لو مود سبور، كنا توا في المود دي، هاتو لو مود سبور تطلع اكثر اون تور مينوت في الريجيم موتور، السونوريتي تاع الكهرباء تتبدل، حاسوا روحنا فريمون دون اون فواتور دو سبور. بالكوكبيت هذا لي كونتور قدامنا نيميريك، اللون يتبدل يوليو احمر، اون امبيونس تري سبورتيف. السيفيك عندها ان افونتاج على الكرهب الاخرين خفيفه 1400 كيلو بفضل استغلال الالومنيوم في الطوله، هذيك عليها عندها دي بون بيرفورمانس، اما الاستهلاك زاده متوازن 6 هيدرات لل 100 كيلومتر. من داخل لونيفير اي سبور زاده ماشي مع الكهرباء، خاطر احنا عندنا ان كوكبيت قدامنا باللي كونتور هذم نيميريك ديجيتال مقسومين اون 3 بلوك، زاده لا بارتي تاع البلانش دو بور نحسوها هكا تابعه للسير، هي لا تكنولوجي في وسطها كي قلت لكم على الديماراج ا ديستانس. عندنا زاده حاجه باهيه برشا تعاون في سياقتها، هو لو ديتيكتور دونغلو مور كيما توا مثلا حطيت الكلينيوتون، عندنا ان كاميرا اللي تصور لونغلو مور هكا ما نضيعوا شيء من الكيس. Beaucoup d'options de sécurité, donc caméra d'angle mort, caméra de recul, airbag. وعندنا زاده برشا اوبسيونات. الكهرباء هذه ما ينقصها شيء، كراسي بالجلد، التوا اوفرون على لوتوروت، الكونفور نتاعها هايل، دونك سسبنسيون ديريكسيون وانسونوريزاسيون، ان تري بون توني دو روت هوني في الفيراجات للسيفيك. حسوا لو كاركتير سبورتيف. idéal donc لوسط البلاد pour la ville ou à l'autoroute. donc كما قلت لكم عند هوندا عندنا une gamme complète. اللي حبوا الكراهب العاليين موجودين السي ار في والاتش ار في دي اس يو في بالكارد سول العاليه، واللي حبوا لافونتور والمود تو تيران
Le CRV a 4 roues motrices, un vrai 4x4, il est mis workfouché. Le style Honda كراه مخدومين ياسر خاصة في الفاس افون. عندنا ديما الكالندري الكبيرة كرومي اللي مربوطة بالأضواء على الموديلات زوز سي ار في اي اتش ار في avec des feux full LED. شوفوا من قريب قداش مخدومين بدقة dans les moindres détails. Deux SUV avec deux profils et styles différents. كل واحدة عندها الشكل متاعها. Deux gabarits زاد الCRV كبير 4 متر و60 سنتي في الطول avec une forme de 4x4 مربع mais dynamique. الفورمة متاع الشبابك التيلانين والأضواء اللي يوصلوا مليح على جناب الكرم. بالنسبة للHRV موديل أصغر ينافس كراهب كيما التويوتا CHR ولا جيب رونيغيت وعنده ان ديزاين تري فلويد تري ديناميك خاصة ملتالي البارتي هذه اللي ماشية وتطيح. ذكرنا لي اس يو في كوبي كان تلاحظوا مليح زاد البواني بورت ماهيش موجودة على الباب نلقاوها ديسيمولي مع الشباك التيلاني. الشيء هذا يزيد في الديناميزم تاع الHRV. طوله 4 متر و33 سنتي. عنده اون اكسيلونت مودولاريتي بزايد فضا في وسطه. باش نوري لكم توا حاجة مستحيل شفتوها قبل موجودة كان عند هوندا هي الماجيك سيت. بالتالي عندنا une bonne habitabilité بزايد فضاء للساقين un bon espace aux jambes une banquette 1 tiers 2 tiers rabattable موجودة تقريبا على الكراهب الكل. حكيت لكم على الماجيك سيت. الماجيك سيت هي البانكيت تتهزم لهوني très pratique نربحوا برشا فضاء. ملتالي على السي ار في نلقاو أضواء en forme de L وكيما على الHRV مربوطين ببعضهم بالخط en كروم. خلط علينا توا سكاتر باكوري ديريكتور ماركتينغ هوندا. خدمنا مع بعضنا قبل chez d'autres marques. قابلنا زاده في معرض باريس وجنيف. عسلامة صدري, heureux de te retrouver. اليوم il y a du changement مع Honda. La marque fête son 4e anniversaire في تونس où la société JMC a décidé de redonner ses lettres de noblesse للماركة هذية. كيما صاير في des marchés de référence كيما أمريكا كيما كندا أستراليا ولا حتى جابون. Donc l'objectif fondamental اليوم c'est d'adopter la philosophie globale de la marque. اللي هي elle réside sur un objectif très simple اللي هو rendre nos clients heureux en améliorant leur quotidien. La démarche هذية تصير en proposant un service irréprochable في la partie vente bien évidemment, mais aussi في la partie après-vente avec comme point de départ les 100 000 km qu'on propose في tous les véhicules vendus en Tunisie. D'accord, هذا بالنسبة للgarantie et aussi حاجة مهمة برشا عندكم une très large gamme avec beaucoup de modèles كيما شفنا اليوم. Kif, tu as mis l'accent sur RD, et aussi en proposant des véhicules de qualité et qui répondent parfaitement aux besoins du consommateur tunisien. Lyoum, tu as eu la chance de tester le Civic, le porte-drapeau de la marque à l'échelle internationale. Et Lyoum, je me permets de t'inviter pour tester les deux SUV qu'on propose en Tunisie, en l'occurrence le HRV, High Rider Revolutionary Vehicle, et le CRV, le Comfortable Runabout Vehicle. Enjoy. Super, حكيت عليهم حكينا عليهم من البرا ومن الداخل توا. C'est parti pour leur test drive. Alors موجودين توا في وسط لو سي ار في تباع منه 820,000 كرهبة عامناول. السانكيام فواتور لا بلو فوندو في العالم. مش بعيد دونك على السيفيك دي شيفر كبار ياسر امبرسيونون. الحقيقة باش تاخذوا فكرة في تونس عامناول تباعوا 50,000 كرهبة في لي مارك الكل. في الجديد نحكيو كي ناخذوا الديار الكل 50,000 كرهبة هكا مارشي صغيرون على الاخر. CRV ou l'HRV عندهم les deux le même moteur, un 1,5 litre.
Le CRV زايد عليه un turbo, un litre 5 turbo CVT. Alors القوة نتاعو 190 زايلة. أقوى موتور هوندا اللي موجود في سوق التونسية. الHRV عنده 130 زايلة. استهلاك حرق العادة 5 لترات لل 100 كيلومتر للHRV وللCRV أقل شوية من 7 لترات. Honda توفر موديلاتها avec beaucoup d'options, mais on se cherche généralement dans donc le toit ouvrant, les caméras de recul, le gilde, un écran قدام السائق هوني في الCRV عندنا donc les cockpits digitales زادا, une boîte automatique, le mode 4 roues motrices, عندنا زادا le mode Econ هو un mode écologique باش نستهلكوا أقل, عندنا des indicateurs في les compteurs. عندنا توا في وسط الHRV بلانش دو بور اخرى كنقارنوها مع CRV, وهذه حاجه باهيه خاطر عند هوندا كل موديل عنده الستيل نتاعو من برا ومن الداخل زاده. كل كهرباء عندها الانتيريور نتاعها. مثلا هوني نلقاو ديزايراتور دير ماشيين بالطول. عندنا الكونسول سنترال هذه سسبوندو مزيانه برشا افيك لانتيغراسيون نتاع البوات دو فيتيس, لي كونتور مدورين, وعندنا الانسترومونتاسيون نتاع الكليماتيزاسيون مزيانه برشا انتييرمون تاكتيل. نقولوا دونك اللي داخلين نتاع HRV جاي ما بين السيفيك والCRV, une ambiance assez sport بالكونسول سنترال هذه البلانش دو بور عاليه هكا دايره للسائق زاده, اسي رافيني زاده هود جام بالجلد على التابلو دو بور على الكلاسي وحتى من هوني au niveau du levier de vitesse. Beaucoup de sécurité, زاد حاجة مهمة عند هوندا بخل في les airbags et les aides à la conduite. عندنا زاد la lecture des panneaux de signalisation. بفضل 4 caméras, الكهرباء عندها des capteurs et des caméras في البلايص الكل. عندنا l'alerte de franchissement de ligne كي نخرجوا من الفوا نتاعنا, l'alerte de collision كي نقربوا ياسر للكهرباء اللي قدامنا. موديل معروفين برشا دوك في العالم. الCRV عنده توا فوق ال 20 سنه ملي موجود. السيفيك نتاع قبيله خرجت في عام 72. جربنا قبيله الجيل العاشر لا 10e جينيراسيون, ويقولوا عليهم سي لي فواتور لي بلو فيابل او موند. هوندا لا مارك لا بلو فيابل او موند, ربحت دايوغ بوكو دو تيتر دو ديستانكسيون. وفي لي سونداج زاد ديما هوندا توب فيابيليتي. البلاد وين يتباع اكثر موديلات هوندا هي امريكا, محبوبين برشا غادي وين يلوجوا على دي فواتور سباسيوز بيل et fiable. C'est le premier critère d'achat et les Khala Honda une référence pour les motorisations de terre. بالنسبة للأسواق أهم حاجة الHRV يبدأ ب 89 مليون و900 دينار actuellement en promotion. كيما الCRV سومو 149 مليون و900 دينار en promotion de 10 000 دينار. والكراهب بالكل نتاع الجام هوندا جارونتي 3 سنين. نهار كامل جربنا دونك 3 كراهب موديلات مزيانين بيرفورمون اي دو كاليتي تمتعنا بهم. رجعنا توا منين خذيناهم للشوروم هوندا وين يستنى فينا سفيان عجنقي ديريكتور جينيرال GMC هوندا. سفيان عسلامة. مرحبا صدر ومرحبا بكم الساده المشاهدين الكل. مرحبا بكم في GMC الوكيل الرسمي العالمي لهوندا اليابانيه في تونس. اليوم المقر نتاعنا هذا متواجد في تونس العاصمه طريق جمرت. الموقع الكل فيه اكثر من 5000 متر مربع ومقسم اكثر من 1700 متر مربع. كما تشوفوا قاعه العرض شوروم تتسع اكثر من 12 سياره في نفس الوقت.
كيف نقدموا الخدمات التجاريه وخدمات تسليم السيارات بالنسبه للحرفيه نتاعنا. البارتي الثانيه مقسمه للبارتي تكنيك وبارتي بياس دو ريشانج كو جو فوز انفيت باش نمشيو نشوفوها مع بعضنا. دونك فوالا صدري نلقاو روحنا تويك في لابارتي تكنيك. هنا في الاتولي اللي مساحته اكثر من 1700 متر مربع وجاهز باحدث التقنيات العالميه اللي ينص عليها المصنع الياباني هوندا، وين نلقاو فيه جميع الخدمات اللي تخص سيارات هوندا والحرفيه نتاعنا من الطوله والدهينه وكيف لابارتي تكنيك انفورماتيك ميكانيك. داكور. وبالنسبه للقطايع؟ بالنسبه للقطايع زاد كيف خصصنا الحرفيه نتاعنا ماغازان بياس دو ريشانج مساحته اكثر من 2000 متر مربع وفيها جل قطع الغيار اللي تخص سياراتهم. وهنا نحب نص كونه قطاع الغيار اللي توفرها جي ام سي هوندا في السوق التونسيه كلها قطع غيار اسوامها معقوله ومقبوله وتنافسيه. داكور، ميرسي بوكو سي سفيان، عايشك. فوالا حلقتنا نتاع اليوم وفات. نشكر برشا دار الهوندا بور سيت جورني دو تيست درايف. انتم زاد كان عجبوكم الموديلات هوندا نجموا تكتشفوهم هوني في الشوروم طريق جامارت. ولا ابارتير دو دومان موجودين لي جورني ديكوفيرت بور فير دي تيست درايف. فما موديلات موجودين بور لي تيست درايف، وانا نعطيكم موعد الجمعه الجايه نفس الوقت نفس القناه. سالي.